بسم الله الرحمن الرحيم. نواصل بإذن الله عز وجل. تفضل يا شيخ. خربنا عليك. تعال. لا تركز. ما في صوت. تفضل يا شيخ عبد الرحمن. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولجميع المسلمين. قال المصنف غفر الله له: الثاني المعاملات وهي اشياء احدها البيع ولا بد فيه من بائع ومبتاع وثمن ومثمن ولفظ يؤدى به او ما في معناه. الاول البائع يشترط فيه ان يكون جائز التصرف وهو البالغ الرشيد غير عبد بلا اذن وان يكون راضيا وان تكون العين منه او مأذونا له في بيعها. الثاني المبتاع ويشترط فيه ان يكون عنده جائز التصرف راضيا. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الثاني المعاملات. بعد أن أنهى الكلام على العبادات انتقل الكلام على المعاملات، وبدأ في المعاملات بالبيع. قال أحدها البيع. والبيع يعرفه فقهاء الحنابلة بأنه مبادلة مال ولو في الذمة أو منفعة مباحة مطلقا بمثل أحدهما على التأبيد غير ربا وقرض. قال ولا بد فيه من بائع ومبتاع وثمن ومثمن ولفظ يؤدى به أو ما في معناه. الأول البائع يشترط فيه أن يكون جائز التصرف، وجائز التصرف هو البالغ الرشيد، واستثنى العبد، قال غير عبد بلا إذن. والثاني غير المميز في الشيء اليسير، فأيضا يستثنى في الشيء اليسير. والشرط الثاني أن يكون راضيا، وضد الراضي أو ضد الرضا الإكراه، فبيع المكره لا يصح إلا إن كان إكراها بحق، والإكراه بحق يمثلون له بإكراه المدين على بيع ماله لسداد دينه. ودليل هذا الشرط الأول أن يكون الإنسان جائز التصرف قول الله جل وعلا: فإن آنستم منهم رشدا، وقوله سبحانه: ولا تؤتوا السفهاء أموالكم. ودليل الرضا قوله جل وعلا: إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، وحديث إنما البيع عن تراض. والشرط الثالث أن تكون العين ملكه، لحديث لا تبع ما ليس عندك. ثم قال أن تكون العين ملكه أو مأذونا له في بيعها، فمن أذن له في بيع الشيء فهو كمالكه في حكم إجازة تصرفه. الشرط الثاني بعد البائع المبتاع المشتري، وشرط المشتري أن يكون أيضا جائز التصرف وأن يكون راضيا. والمصنف رحمه الله فرق هنا بين الشروط، وإلا فهي مجتمعة 7 شروط تأتينا إن شاء الله بعد إنهاء الكلام عليها. تفضل. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: ثالث الثمن ويشترط فيه أن يكون مالا في نفع مباح معلوم مقدور على تسليمه مملوك للمشتري. الرابع المثمن ويشترط فيه أن يكون فيه نفع مباح لغير ضرورة، وأن يكون ملكا لبائع ومأذون له ببيعه، وأن يكون مقدورا على تسليمه، وأن يكون معلوما برؤية أو صفة يحصل بها معرفته. الخامس اللفظ المؤدى به وهو الإيجاب والقبول والمعارضة. طيب، قال الثالث الثمن، والرابع المثمن. ويفرقون بين الثمن والمثمن بأن الثمن هو الذي تدخل عليه الباء. تقول مثلا: بعتك هذا الماء بريال، الثمن هو الريال، والمثمن هو الماء. ولا يلزم أن يكون الثمن مالا نقدا، فقد تقول: بعتك هذه السيارة بأرض، فيكون المبيع ليش؟ السيارة، والثمن الأرض. نعم. الثالث الثمن ويشترط فيه أن يكون مالا في نفع مباح. ويقولون المال ما يتحقق فيه أمران: الأمر الأول أن تكون له قيمة، والأمر الثاني أن تكون فيه منفعة. إذا عبر بالمال أن يكون مالا في نفع مباح، فأن تكون له قيمة يخرج بذلك ما لا قيمة له معتبرة شرعا كالخمر والخنزير، أو ما قيمته تافهة لا يجري دائما البيع فيها. وأما ما نفعه ما يشترط فيه المنفعة فيخرج بذلك ما لا منفعة فيه كالحشرات، أو ما نفعه محرم، أو منفعته محددة بحال الاضطرار كالخمر عند عدم وجود ماء ونحوه، فهذا منفعته محددة بحال الاضطرار، فلا يجوز بيعها على الإطلاق، وإنما في حال الاضطرار إذا لم تبذل إلا بذلك. معلوما، يعني يشترط في الثمن أن يكون معلوما،
والعلم بالثمن قد يكون بالرؤية، أقول لك هذا الماء بهذا الريال تراه، أو باللفظ، اللفظ الذي تكلمت به قبل قليل يكفي، أو بالعرف. فلا يصح بيع المجهول كما يقال في بيع حبل الحبلة، والبيع بما ينقطع به الثمن، أو البيع بالرقم. على المذهب هذه كلها لا يصح البيع بها، لأن فيها جهالتها في الثمن وليس في المثمن. الشرط الثالث في الثمن أن يكون مقدورا على تسليمه. والشرط الرابع أن يكون مملوكا للمشتري، وقد ذكرنا قبل قليل حديث النبي صلى الله عليه وسلم: لا تبع ما ليس عندك. قال الرابع المثمن، وهو المباع. ولا يكون المثمن نقدا إلا في حالة واحدة. قد يكون الثمن نقدا والمثمن نقدا في حالة إيش؟ الصرف، في حالة الصرف. نعم، هذه اصطلح الفقهاء على تسميته بالصرف. نعم. يشترط في المثمن أن يكون فيه نفع مباح لغير ضرورة، فيخرج بذلك ما إباحته مقيدة بحال الضرورة وذكرناها. الشرط الثاني أن يكون ملكا لبائعه أو مأذونا له في بيعه. والشرط الثالث أن يكون مقدورا على تسليمه، وقد أشرنا إلى بعض هذه الشروط. والرابع أن يكون معلوما برؤية أو صفة. ورؤية المبيع إما أن تكون لجميعه أو لبعضه، يعني قد ترى الجميع. مثال إنسان تأتي له في السوق عنده كيس من البر، فتشتري الكيس كله وتراه جميعه. وقد يكون لبعضه، وهو البيع على النموذج يسمونه، أن يعطيك عينة من هذا البر فتشتري الباقي على هذه العينة. ويستثنى ما يدخل تبعا ويتسامح فيه، إما لحقارته أو المشقة في تمييزه، فهذا لا يشترط فيه العلم. كأساس لو شريت عمارة أنت لا تعلم أساسات الجدران والحيطان ونحوها، هذه العمارة الآن منتهية، مدهونة بوية وجاهزة للبيع، فهذه معفي أو معفو عنها. نعم. وشرط الرؤية أن تكون مقارنة أو متقدمة بزمن لا يتغير فيه المبيع ظاهرا، يعني أن تكون مقارنة للشراء أو متقدمة بزمن يسير. أما إذا كانت مثلا شفتها الآن وشريتها بعد سنتين، فربما تغيرت خلال السنتين، ولذلك قالوا شرط الرؤية أن تكون مقارنة أو متقدمة بزمن لا يضر فيه ذلك. قال: أو صفة يحصل بها معرفته، يعني المبيع يكون معلوم بالرؤية، ذكرنا للجميع أو للبعض، أو بصفة يحصل بها معرفة هذا المبيع. والصفة يضبطها الفقهاء بماذا؟ بالسلم، بباب السلم، يقولون ما يصح عقد السلم عليه أو ما يكفي في عقد السلم. قال الخامس اللفظ المؤدى به، واللفظ هو الإيجاب والقبول. والإيجاب هو اللفظ من البائع والقبول من المشتري. وللفقهاء أقوال في ضبط الإيجاب والقبول، بعضهم يقول هو ما تقدم أولا فهو إيجاب، وما صدر ثانيا فهو قبول. وبعضهم يقول الإيجاب هو اللفظ الصادر من البائع، والقبول هو اللفظ الصادر من المشتري. المعاطاة هذه تسمى بالصيغة الفعلية. الإيجاب والقبول يسمى بالصيغة اللفظية، لا، الإيجاب والقبول الصيغة اللفظية القولية، والمعاطاة الصيغة الفعلية. وفي المذهب يجوز البيع بالمعاطاة، وهو كذلك عند سائر الفقهاء إلا عند الشافعية، فإنهم يجيزون المعاطاة في الشيء اليسير دون الكثير. نعم. تفضل. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: ويتعلق بالبيع عدة أمور، أحدها الشروط وهي قسمان: صحيح ممسك بالثمن أو المثمن أو نفع فيه أو لهما فاسد يغنيه مقتضاه ونحو ذلك. طيب، يتكلم الآن بعد أن تكلم عن شروط البيع، وقلنا أنه قسم شروط البيع بناء على تقسيمه للبائع والمبتاع والثمن والمثمن، وإلا فإنك إذا أجملتها رجعت إلى 7 شروط، اللي هو أن يكون البائع جائز التصرف، والرضا من المتعاقدين، وأن يكون المبيع مملوكا للبائع، وأن يكون مقدورا على تسليمه، وأن يكون الثمن معلوما، وأن يكون المبيع معلوما. وما هو السابع؟ وأن يكون مباحا. نعم، وأن يكون المبيع مباحا. أحسنت. طيب، قال يتعلق بالبيع عدة شروط، أحدها الشروط. بالبيع عدة أمور، أحدها الشروط. الآن بعد أن تكلم عن شروط صحة البيع، يتكلم الآن عن الشروط في البيع. وما الفرق بين شروط البيع والشروط في البيع؟ أيوة شيء؟ الشروط يعني تكون من قبل البائع والمشتري. أيوة،
أحسنت. أحسنت. شروط البيع هذه من وضع الشارع يقولون، يعني جاءت الأدلة بها من الكتاب ومن السنة ومن الإجماع وأقوال الفقهاء والآثار. وأما بالنسبة لشروط الشروط في البيع فهي من وضع المتبايعين، يعني هما المتبايعان هما اللذان اتفقا عليها. ثانيا، شروط البيع صحة البيع لا يصح البيع إلا بها، فإذا اختل شرط منها فالبيع باطل. وأما الشروط في البيع فيصح البيع بدونها، ممكن يبطل الشرط ويصح العقد. نعم. ثالثا، شروط البيع تكون قبل العقد، والشروط في البيع تكون فين؟ أثناء العقد أو في زمن الخيارين كما يقولون. إذن قال أحدها الشروط، طبعا الأصل في الشروط في جوازها حديث جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم اشترى من جابر بعيرا واشترط ظهره، اللي هو جابر اشترط ظهره إلى المدينة رضي الله عنه. صحيح مثل صفة في الثمن أو المثمن أو نفع فيهما، مثل نقد معين اللي هو صفة في الثمن، أن يشترط نقد معين، الريال السعودي أو الدولار أو الين أو غيره، هذا صفة في الثمن. والمثمن أن يشترط فيه الجودة، أن يكون جيدا، أن يكون من نوع كذا، هذا شرط في المثمن. أو نفع فيهما كمن يشترط إيصال المبلغ للبائع أو إيداعه في البنك أو نحو ذلك. قال وفاسد، والفاسد قسمان: فاسد يفسد وحده دون العقد، وفاسد يفسد ويفسد العقد معه. فالفاسد الذي يفسد وحده دون العقد كمن يقول بعتك هذه السيارة بشرط ألا تبيعها، فهذا فاسد، الشرط فاسد والعقد صحيح، ويجوز أن تتملك السيارة وتتصرف فيها بسائر أوجه التصرف. وأما الفاسد الذي يفسد ويفسد العقد معه فمثل ماذا؟ أيوة يشترط شرطا ربويا مثلا، فهذا الشرط الربوي يفسد ويفسد معه العقد. نعم. تفضل. أحسن الله عليكم. قال رحمه الله: ثاني الخيار 7 أقسام: خيار المجلس ما يتفرق حسن حكما، والشرط مدة معلومة ونقضاء، والغلط بالنجش والمسترسل والتنقل، والعيب بكل نقص والتخبير برأس المال، لأن الظهر كاذبا واختلاف المتبايعين بعد الحلف من كل مما يجمع إثباتا ونفيا والتصريح. نعم. هذا الحكم الثالث بعد أن تكلم عن شروط صحة البيع، ثم تكلم عن الشروط في البيع، انتقل الحديث عن أحكام الخيار في البيع. قال وهو 7 أقسام: خيار المجلس، ودليله حديث ابن عمر رضي الله عنه: البيعان بالخيار ما لم يتفرقا. والتفرق قد يكون حقيقة وقد يكون حكما. فالتفرق اللي قال ما لم يتفرقا حسا بالخروج، يعني تبايعان في مجلس ثم يخرج أحدهما أو يخرجان كلاهما، هذا تفرق حسي حقيقي. والتفرق الحكمي مثل ماذا؟ أيوة. طيب أحسنت. أيوة. هذا أيضا تفرق حقيقي نوعا ما. تفرق الحكمي. تفضل. أيوة. قالوا لا، هو كالموت، يعني أن يموت أحد الطرفين أثناء التبايع، هذا تفرق حكمي. الخيار الثاني خيار الشرط، وهو في المذهب لابد أن يكون إلى مدة معلومة، تشترط مثلا إلى 3 أيام، إلى شهر، إلى شهرين. قال ولو طالت، وهذا إشارة إلى الخلاف، يعني هل المدة إذا طالت يجوز الخيار إلى شرط، أو يجوز خيار الشرط إلى مدة طويلة؟ المذهب نعم. ودليل خيار الشرط حديث المسلمون على شروطهم إلا شرطا حرم حلالا أو حل حراما. ثم قال الخيار الثالث: والغبن في النجش والمسترسل والتلقي. يعني ذكر أن خيار الغبن يثبت في 3 صور: في النجش وفي المسترسل وفي التلقي. والنجش له صورتان: الزيادة في الثمن ممن لا يرغب الشراء، والصورة الثانية الاتفاق على الزيادة من الطرفين، هذا أيضا نجش. يعني قد يكون النجش الزيادة في الثمن وهو لا يرغب الشراء، وهذا واضح، لكن أيضا قد يكون الاتفاق المتزايد بين المتزايدين على عدم الزيادة، هذه صورة ثانية.
الاتفاق بين المتزايدين على عدم الزيادة. يعني يأتي شخصان وهناك شخص يريد أن يشتري، فيتفقان بينهما أن ما حد يزيد، وهناك البائع يريد أن يبيع هذا الجوال، أجينا الشيخ طلال نتفق أن ما نزيد، ما نتزايد في هذه السلعة، هذا نجش، وهو بالعكس يعني. وأيضا ذكر الفقهاء أن يزيد البائع في الثمن بنفسه والمشتري لا يعلم ذلك. يعني يقول مثلا هذه السلعة جاني فيها 50 أو 100 أو 1000، وهو في الحقيقة ما جاه المبلغ هذا، فهذا أيضا نجش. المسترسل من هو؟ ولا يحسن إيش المماكسة والمرادة في البيع والشراء، ما يستطيع أن يقول نقص لي، نزل لي في السلعة ونحو ذلك، هذا يسمى المسترسل، هذا يثبت له خيار الغبن، لأن دائما المسترسل غالبا أنه يغبن، فأثبتوا له الخيار. والتلقي يقصد به تلقي الركبان أو تلقي الجلب، بمعنى أن يأتي مثلا واحد من منطقة ما يعرف سعر السوق فيها، فيأتي مثلا إلى سوق الأغنام في أبها ويتلقون الشريطية قبل ما يدخل السوق ويشترون هذه الغنم منه بثمن أقل من نظائرها في السوق، فهذا يثبت له أيضا خيار الغبن. قال والعيب بكل نقص، يعني هذا الخيار الرابع وهو خيار العيب. قال بكل نقص، يعني كل نقص يؤثر في السلعة. وما الحكم في خيار العيب؟ يخير فيه بين رد المبيع أو إمساكه مع أرش العيب. ثم قال ومن الخيارات الخيار التخبير برأس المال، وهذا اللي يسمونه بيوع الأمانة، وهي ثلاثة: التولية والمرابحة والمواضعة. نعم، التولية أن يقول بعتك برأس المال، رأس مالي في هذه السلعة في الجوال 1000، أبيعك بال1000. المرابحة يقول أنا شريت الجوال ب1000 وبعطيك إياه ب1100. والمواضعة يقول شريت الجوال ب1000 وأعطيك إياه ب900. هذه تسمى بيوع الأمانات، لأن الأصل أنها قائمة على الأمانة، ولا نعلم صدقه من كذبه، هو جالس يقول كلام ممكن يكون صادق ممكن يكون غير صادق، فسميت بيوع الأمانة. فلو ثبت لي بعدين أنه هو لم يشتري الجوال ب1000 وهو أعطاني إياه ب1000، أو قال أنا شريت الجوال ب1000 ولك ب1100، ثم ثبت لي أن شراه ب500 ريال، هنا يثبت لي خيار التخبير برأس المال. ثم قال واختلاف المتبايعين بعد الحلف من كل بما يجمع إثباتا ونفيا، يعني هذا يسمى خيار اختلاف المتبايعين. أقول أنا اشتريت منك ب1000 وطلال يقول شريت منك ب900، فهنا يحلف كل منهما ويثبت لهما الخيار. أحلف أنا أني بعتك يا طلال ب1000 وما بعتك ب900 اللي تقول، وهو يحلف أني شريت ب900 وليس بال1000 الذي تقول، ثم يثبت الخيار بينهما. ثم الخيار السابع قال هو التصرية، والتصرية مرده إلى خيار يسمى خيار التدليس، خيار التدليس، وقد يكون بكتمان العيب وإظهاره بصورة السالم من العيب، وقد يكون بما يزيد الثمن. نعم تفضل. صلى الله عليه قال غفر الله لك. الثاني الربا قسمان: ربا الفضل في كل جنس مطعوم من اجل الموجود، وربا النسيئة في كل جنس انتهت فيه علة ربا الفضل، ويحرم في الصرف التفاضل والنزع في الجنس الواحد، والنزع دون التفاضل في الجنسين. قال والثاني الربا، يعني من المعاملات بعد أن تكلم عن البيع يتكلم الآن عن الربا. قال وهو قسمان: ربا فضل وربا نسيئة. الثالث ممكن هو الشيخ تعقب هنا في التحقيق، قال حدث خلل المؤلف في الترقيم ثم أصلحه بعد السابع، يعني في خلل في الترقيم. ربا الفضل في كل جنس مطعوم مكيل أو موزون. طبعا الربا في الأصل ينقسم إلى قسمين: ربا ديون وربا بيوع. وربا الديون يجري في كل شيء، وربا البيوع يجري في أصناف محددة. ربا الديون أنني مثلا أدين الشيخ طلال الجوال، ويجوز في الدين في القرض اللي يسمونه قرض، يجوز أن تقرض أي شيء، كل ما جاز بيعه جاز قرضه، يمكن يأتينا الضابط هذا. فأقول لها خذ الجوال هذا
يجلس معك سنة وبعد سنة رد لي جوال ثاني. واضح؟ هذا ما حكمه؟ ربا. فيجري في كل شيء، اللابتوب، الجوال، كتاب، فكل ما يجري فيه فكل ما يجوز بيعه ويجوز قرضه يجري فيه الربا كما ذكرنا. فهذا بالنسبة لربا الديون. أما ربا البيوع فإنه لا يجري إلا في إيش؟ في المكيلات والموزونات وما أخذ علتها. سنأتي إلى بيان العلة. طبعا يقسمون ربا البيوع، يقولون هو في الذهب والفضة وله علة، ويجري في البر والشعير والتمر والملح وله علة، لأنه جاء في حديث عبادة بن الصامت وهو أصل في باب الربا، قوله صلى الله عليه وسلم: الذهب بالذهب والفضة بالفضة والبر بالبر والشعير بالشعير والتمر بالتمر والملح بالملح مثلا بمثل، هاء بها أو يدا بيد، فمن زاد أو استزاد فقد أربى، كما جاء في بعض الألفاظ الأخرى. طيب، ما هي العلة في جريان الربا في الذهب والفضة؟ المذهب يقول الوزن، نعم. وجريان العلة في الأقوات اللي هي البر والشعير والتمر والملح، المذهب يقول الطعم مع الكيل، الطعم مع الكيل. الفقهاء رحمهم الله قالوا لو اقتصرنا على كلام المذهب وأنه لا يجري الربا في الذهب والفضة، وأن علة جريان الربا في الذهب والفضة هي الوزن، لما أوقعنا الربا في الأوراق النقدية اللي معنا الآن. نقول ما فيها ربا، لأن الأوراق النقدية لا توزن والذهب والفضة يوزن. إذن ما هي العلة حتى ندخل الأوراق النقدية؟ ريال سعودي ودولار وين مطلق الثمنية. قالوا مطلق الثمنية كل ما يكون ثمنا للأشياء فإنه يجري فيه الربا، فيدخل في ذلك الذهب والفضة دخولا أوليا، وتدخل فيه الأوراق النقدية بعملاتها وأجناسها المختلفة حسب أسمائها في البلدان ونحوها. ولعل هذا هو الأقرب، وإن كان بعض الفقهاء يقول بأن الأوراق النقدية هذه يطلق عليها مصطلح فلوس، والفلوس لا يجري فيها الربا، لكن هناك فرق. أنتم تعرفون مصطلح الفلوس متقدم ليس بمصطلحنا الآن. مصطلح الفلوس عند المتقدمين إذا لم يكن هناك عملة فرضت على الناس ذهب أو فضة، يعني أن الحاكم أو الوالي ما قال هذه العملة يتعامل بها الناس، حصل مثلا اختلال وصار الناس يتعاملون بأوراق بينهم فيسمونها فلوس. يعني الأصل في التعاملات قديما إما أن يكون التعامل على الذهب أو على الفضة، فإذا حصل اضطراب أو اختلال في التعامل بهذين النقدين لجأوا إلى إيش؟ إلى الفلوس، فتكون هي بديلة مؤقت أو بديلا مؤقتا إلى أن يعود يسمونه سك العملة، إلى أن يسك الوالي أو الحاكم العملة ويتعامل الناس بها، فيكون هذا بديل مؤقت. فهذا مصطلح الفلوس عند المتقدمين. مصطلح الفلوس عندنا نحن نطلق على كل ما نتعامل به من ريال أو دولار أو غيرها. فنقول الصحيح أن جريان العلة في الذهب والفضة لعلة وهي مطلق الثمنية، فتكون شاملة للذهب والفضة وللأوراق النقدية. طيب، هنا نقف قليلا مع باب الربا لأنه أصلا مشكل وأحيانا تمر عليه بشكل سريع ما يفهم. الذهب إذا بعت بذهب يشترط فيه ماذا؟ يشترط فيه التقابض والتماثل. طيب، والفضة بالفضة تقابض والتماثل. ريال بريال، طيب وش الفائدة؟ بيقول واحد وش الفائدة أني أعطي الشيخ 100 ويعطيني 100؟ صرف، هو صرف. الصرف نوع من البيع، أعطيه 100 ويبغى 50 أو أبغى عشرات أو أبغى خمسات، هذا صرف وهو بيع أصلا، وبالتالي فيشترط فيه أيضا التقابض والتماثل. طيب، لو انتقلنا بعنا ذهب بريال أو بعنا ذهب بفضة أو بعنا ذهب بريال، يشترط التقابض. مثل الآن لو رحت إلى محل وعندك ذهب وتعطيه صاحب المحل، تقول هذا ذهب يوزنه كذا وكذا، سعره كم؟ قال سعره مثلا 2000، خلاص أنت تقبض 2000 وهو يقبض الذهب. واضح؟ إذن هذا القسم الأول اللي هو
يشترك في علة واحدة وهو مطلق الثمنية، يدخل فيه الذهب والفضة والأوراق النقدية. نأتي إلى القسم الثاني من الأموال الربوية، وهي اللي ذكرنا المنصوص عليها في حديث النبي صلى الله عليه وسلم: البر والشعير والتمر والملح. هذه علتها قالوا الطعم والكيل. الطعم يعني تكون مكيلة مطعومة، فكل ما كان مكيلا مطعوما فيجري فيه الربا ولو لم يكن داخلا في هذه الأصناف الأربعة. كل ما كان مكيلا مطعوما فالربا يجري فيه ولو لم يكن ضمن الأصناف الأربعة. ليس ضمن الأصناف الأربعة الذرة يجري فيها الربا ولا لا؟ الأرز، السكر، وهكذا. إذن فهذه الأصناف الأربعة علتها الطعم والكيل. لو تبيع تمر بتمر يشترط فيه التقابض والتماثل، بر ببر التقابض والتماثل، بر بتمر تقابض، بر بشعير تقابض، تمر بملح تقابض. طيب قالوا الملح لماذا ذكر في الحديث؟ قالوا للتنبيه به على سائر التوابل التي يستعملها الناس، فيدخل فيه مثلا السكر اللي ذكرنا، ويدخل فيه التوابل ونحوها. طيب نيجي نقول نأخذ من النوع الأول، نأخذ ذهب ونبيعه بصنف من النوع الثاني اللي هو تمر، ماذا يشترط؟ أيوة، لا يشترط هنا لا تقابض ولا تماثل، لا يشترط هنا لا تقابض ولا تماثل. نقرأ كلام المصنف رحمه الله. قال: الربا قسمان: ربا الفضل في كل جنس مطعوم مكيل. مطعوم مكيل هذه علة ربا الكيل مع الطعم، الأصناف الأربعة نسميها الأصناف الأربعة، يسمونها الفقهاء يصطلحون عليها بالأصناف الأربعة، أو موزون اللي هي الذهب والفضة، وقلنا الأقرب أنها نقول مطلق الثمنية. وربا النسيئة في كل جنسين اتحدت فيهما علة ربا الفضل، يعني ربا النسيئة يجري في كل جنسين اتحدت فيهما علة ربا الفضل. يعني لو أنك الآن، أنا لما قلت للشيخ بصرف 100 عندك وباك تعطيني 100، قال خلاص باخذ 100 وبعدين أصرف، هذا دخل فيه ربا إيش؟ النسيئة، لأنه يجري فيهما اتحاد علة ربا الفضل. قال: ويحرم في الصرف التفاضل والنساء. يعني قد يكون في الصرف يجمع بين الأمرين، بين التفاضل وبين النساء. إذا قلت له هذه 100 قال خلاص بعطيك أنا 100 صرف لكن 110، أو أقرض، أو يكون البيع على 110 ولا يكون على 100. هنا صار فيه تفاضل وصار فيه إيش؟ نساء، تأخير، فهذا محرم. والنساء دون التفاضل في الجنسين أيضا محرم. إذن فالربا قد يكون فضل فقط زيادة، وقد يكون نساء تأخير، وقد يجمع بين الفضل والنساء اللي هو التأخير. طيب هل عندنا أموال غير ربوية نسميها أموال غير ربوية؟ مثل أيوة الملابس، السيارات، كذا، هذه أموال غير ربوية. هذه أموال ليست بربوية، لأنها لا تدخل في العلة اللي هي مطلق الثمنية، ولا تدخل في الكيل والطعم، فهذه أموال غير ربوية. وبالتالي إذا بعت شيء من الأموال الربوية بصنف من الأموال الربوية فلا يشترط فيه تقابض ولا تفاضل. نعم. عندك شيء؟ أيوة، إذا كان مثلا من ريال سعودي إلى دولار، هنا ما الذي يشترط؟ التقابض، ولا يشترط التماثل. وأنتم تعرفون الآن الدولار 3.75 صح؟ بالريال. فحتى تبيع الدولار بالريال لابد أن تدفع زيادة أصلا، لكن يشترط في ذلك إيش؟ التقابض. الآن مثلا الدينار الكويتي أظن ب 12 ريال سعودي، فلو بعت دينار كويتي ب 12 ريال سعودي هنا تفاضل، ولكن يشترط في ذلك إيش؟ التقابض. تفضل. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: البيع إما حاضرا وما تقدم، وإما غائبا وهو السلام. يصح بشروط البيع ويزيد عليه بأن يكون فيما يمكن ضبط صفة بكيل أو وزن أو درع، وأن يكون فيما يمكن ضبط صفته بكيل أو وزن أو درع ونحو ذلك، أو درع ونحو ذلك، موصوفا مؤجلا إلى مدة معلومة يوجد المسلم فيها في محله وقبض رأس ماله في المجلس. الثالث السلم.
بعد أن تكلم عن البيع ثم الربا يتكلم الآن عن السلم. السلم هو يعرفونه بأنه معقود على موصوف مؤجل بثمن حال في مجلس العقد. يعني تجي أنت تحتاج إلى جوالات، واحد عنده محل جوالات يبيع فيه، هو يحتاج إلى جوالات من نوع كذا وكذا، فيقول للمورد مثلا أحتاج منك جوالات من نوع كذا وكذا تجيبها لي بعد شهر من الآن، وأنا أعطيك الآن قيمة الجوالات 10 جوالات قيمتها مثلا 30,000 من 3,000، فيسلمه المبلغ كاملا في المجلس، ويسلم الجوالات بعد مدة تحدد، ويشترط أن تكون هذه الجوالات محددة الوصف نوع كذا، ومحددة أيضا على العدد، عددها مثلا 10، وأيضا محدد وقت التسليم فيها. ولذلك طبعا الفقهاء رحمهم الله يقولون المبيعات إما أن يحصل فيها تقابض للبدلين أو تأجيل في البدلين أو تأجيل في أحد البدلين. تقابض البدلين أبيع الجوال للشيخ طلال وأخذ الثمن، هنا تقابض، هو قبض الثمن وأنا قبضت السلعة. تأجيل البدلين أعطيه الجوال ونؤجل أيضا الثمن، فهذا يدخله الفقهاء في بيع الكالئ بالكالئ وهو منهي عنه. تأجيل أحد البدلين أعطيه الثمن حال ونتأخر في تسليم البضاعة، هذا السلم. طيب، تأجيل أحد البدلين بصورة رابعة اللي هو أن يكون الثمن مؤجل والبضاعة حالة، فهذا يسمى بيوع إيش؟ الآجال، وهذا جائز، كلها جائزة إلا تأجيل الأجلين، فتأجيل الأجلين يفضي إلى بيع الكالئ بالكالئ، وقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن بيع الكالئ بالكالئ. ولذلك قال البيع إما حاضرا وهو ما تقدم، وإما غائبا وهو السلم. ثم قال يصح بشروط البيع، يعني شروط البيع السابقة اللي ذكرناها ال7 لابد من تحققها، ونضيف إليها أن يكون فيما يمكن ضبط صفته بكيل أو وزن أو ذرع ونحو ذلك. طبعا قديما كانوا يمنعون السلم في أشياء تجوز الآن، يعني قديما كانوا يمنعون السلم في المعدودات، يعني تقول أسلمتك في 10 من الكاسات التي نشرب بها الماء. قديما كان الفقهاء يقولون لا يجوز السلم في مثل هذه المعدودات. لماذا؟ لأنها كانت تصنع يدويا وتتفاوت، يمكن واحد أكبر من الثاني، فهم لا يجيزون السلم، لابد أن يكون دقيق. لكن الآن لما صارت تصنع بآلة واحدة وبأرقام حسابية محددة ولا يختلف هذا عن هذا، يفتي الفقهاء المعاصرون بجواز السلم في المعدودات. الشرط الثاني أن يكون موصوفا، فلا يصح السلم في المعينات. إيش معنى معين؟ يعني أنا أعرف الشيخ طلال عنده 10 جوالات في بيته، يقول أنا عندي 10 جوالات في بيتي بعطيك إياها، هذه معينة. الموصوف إني أقول له أنا أبغى 10 جوالات صفتها كذا وكذا وكذا. واضح فرق بين المعين والموصوف؟ الموصوف تذكر الصفة، وأما المعين فهو معروف أنه موجود ولكنه غائب عن مجلس العقد، لأن المبيع قد يكون حاضر في مجلس العقد وقد يكون غائبا عن مجلس العقد. ثم الغائب عن مجلس العقد إما أن يكون معينا معروفا، وإما أن يكون موصوفا. نعم. مؤجلا إلى مدة معلومة، يعني من شروط بيع السلم أن يكون المبيع مؤجل، فلو كان موجودا في مجلس العقد ما صار سلم، صار حاضر بحاضر. الشرط الرابع أن يوجد المسلم فيها في محله، فلذلك قال الفقهاء لا يصح مثلا أن تسلم في النخل في فصل الشتاء، تقول تسلمني مثلا 100 كيلو من الرطب أو من التمر في فصل الشتاء، لأن الرطب لا يأتي في ذلك الوقت عادة. والشرط الخامس أن يقبض رأس المال في المجلس. نعم، تفضل. أحسن الله إليكم. قال البيع عينا تقدم حكمها وإما منفعة، وهي الإجارة، وهي إما على عين يأخذ منها نفعها، وإما على منفعة من عين، وإما على منفعة شخص، الأولى كإجارة أرض للزرع، والثانية كسكن الدار وركوب الدابة ونحو ذلك. ومنفعة الشخص إن تسلمه فهو الأجير الخاص، وإن سلمه العمل فهو المشترك. ولا تصح الإجارة إلا في نفع مباح معلوم مقدر بوقت أو فعل معلوم. نعم. قال الرابع الإجارة، ثم قال البيع إما عينا تقدم حكمها وإما منفعة وهي الإجارة.
الأعيان اللي تقدم حكمها ذكرناها، قد تكون أعيان حاضرة وقد تكون أعيان غائبة، ثم الأعيان الغائبة إما أن تكون معلومة معينة وإما أن تكون موصوفة في الذمة. المنفعة وهي القسم الثاني بعد الأعيان، المنافع، بيع المنافع، لأن ذكرنا الأعيان. بيع المنافع أيضا له حالتان، إما أن يكون بيع المنفعة بعوض أو بغير عوض، فإن كان المنفعة بعوض فهي الإجارة، وإن كانت المنفعة بغير عوض فهي الإعارة. نعم. والقسم الثالث نحن ذكرنا أعيان ومنافع، يسميه الفقهاء الاختصاص، يعني ما يختص به أحد من الناس، منفعة الاختصاص. وهذه كما يقولون مثلا الآن واحد يريد أن يذهب إلى السوق فعنده بضاعة يريد أن يبيعها ثم يخرج من السوق، هذا ما فيه لا عين ولا فيه منفعة، وإنما فيه اختصاص، يختص بهذا المكان يستفيد من فترة ثم يذهب. قال البيع إما عينا تقدم حكمها وإما منفعة وهي الإجارة، وهي إما على عين يأخذ منها نفعها أو على منفعة من عين وإما على منفعة شخص. يعني يقول إما على عين يأخذ منها نفعها، مثال يستأجر أرضا ليزرعها، العين وهي الأرض، لكن هل هو قبضها يعني صارت له؟ لا، هو استأجر الأرض لماذا؟ ليزرعها، إذن هو يريد منفعة الزرع، وأما الأرض هذه فهي تبقى لصاحبها على ملكه، وبعد أن ينتفع بهذا الزرع تعود إلى صاحبها. مثله أيضا على رأي المذهب من استأجر إبلا أو غنما ليأخذ لبن منها والحليب، فهذه هو لم يشتري الأصول، يعني لم يشتري الغنم ولا الإبل، وإنما هو سينتفع بلبنها وحليبها لمدة معينة ثم يردها على صاحبها. قال وإما على منفعة من عين، الأولى عين يأخذ منها المنفعة، والثانية منفعة من عين. قالوا كمن استأجر دارا ليسكنها أو استأجر دابة ليركبها، وهذا التفريق في الاصطلاحات، ولا فالنهاية هي أعيان لا يختص بها وإنما ينتفع منها، أرض يستأجرها ليزرعها، أو بيت يستأجره ليسكنه، أو دابة يعني يستأجر سيارة ليركبها، وهكذا. لكن القسم الثاني قال وإما على منفعة شخص، هذا القسم الثاني اللي هو أن يقع عقد الإجارة على منفعة شخص، مثل الآن تتقاول مع واحد يبني لك البيت أو يليس أو يشطب أو نحو ذلك، هذا منفعة شخص تستأجره أجير إلى مدة محددة. قال الأولى كإجارة أرض للزرع، يعني هذا تمثيل على ما سبق، والثانية كسكن الدار وركوب الدابة. ثم قالوا منفعة الشخص إن تسلمه فهو الأجير الخاص، وإن سلمه العمل فهو المشترك. هذا تفريق بين الأجير الخاص والمشترك. لو قلنا مثل العاملة المنزلية اللي تعمل عند الواحد الآن أجير خاص ولا مشترك؟ أجير خاص، لأنه يتسلمها وتعمل عنده. طيب الخياط أجير مشترك، لأنه يخيط الشيخ وللثالث والرابع. قال فإذا سلمه العمل فهو المشترك، وإذا تسلمه ليعمل عنده كالخادمة مثلا والسائق ونحوه فهما أجراء خاصين. ولا تصح الإجارة، هذه شروط الإجارة، شروط صحة الإجارة، إلا في نفع مباح، فلا يصح الاستئجار على نفع محرم. ثانيا أن يكون معلوما ومقدرا بوقت أو فعل معلوم، يعني أن يكون معلوما، أن يكون مباحا، والشرط الثاني أن يكون معلوما، وعلمه إما أن يكون بالوقت وإما بالفعل. بالوقت يعني بأن تستأجره مثلا لمدة أسبوع أو يوم أو أقل أو أكثر، أو بالعمل أن تسلمه العمل على أن ينجزه، فهذا علم بالوقت وهذا علم بالعمل. تفضل. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله القرض مندوب في كل ما صح السلام فيه بغير زيادة ولا شرطها ويرد مثله، وإن زاد من غير شرط قدرا أو جودة جاز. الخامس القرض، والقرض حكمه مندوب، لأن الناس ينتفعون به ويعرفون القرض بأنه بذل مال لمن ينتفع به ويرد بدله.
وكل ما صح السلم فيه أو كل ما جاز بيعه فإنه يصح قرضه بغير زيادة. يعني من شروط الصحة فيه أن لا يكون فيه ماذا؟ أن لا يكون فيه زيادة ولا شرطها، يعني لا يشترط المنفعة، كان يقول أقرضتك هذا المبلغ مقابل أنك تجعلني أسكن في بيتك مدة سنة، هذه ما هي بمال لكنها منفعة وهي منفعة السكنة فهي محرمة أيضا. وإن زاد من غير شرط قدرا أو جودة جاز. يعني لو أنا أقرضت الشيخ أو الشيخ ناصر نايف، الشيخ نايف أقرضت مثلا 10,000 وعلى أنه يردها لي بمثلها 10,000، فلما ردها لي أهداني معها هدية ساعة أو قلم أو نحوه. هذا معنى المسألة هذه. وإن زاد من غير شرط، أنا ما اشترطت عليه لما أقرضتهن، لكن هو قال هذا من باب الإحسان، هذا حكمه جائز، لأن النبي صلى الله عليه وسلم استسلف كما في الحديث، استسلف بكرا فردها بأحسن منها، وهذا دليل على جواز الزيادة غير المشروطة سواء كانت بالقدر أو بالجودة. نعم تفضل. أحسن الله عليكم. قال رحمه الله: الوثائق على الحقوق ثلاثة: الرهن بأن يضع عنده عينا يصح بيعها على ماله ومتى لم يجئه بماله باعها، فلا يجوز له التصرف فيها بعد ذلك، وتكون عليه لا ينفك شيء منها إلا لرد الجميع. الضمان وهو ضم ذمة إلى ذمة بالحق ويصح من كل جائز التصرف، والكفالة هو التزام إحضار الغريم فمتى لم يأتي به مع بقائه ضمن ما عليه. قال السادس: الوثائق على الحقوق، يعني كيف توثق حقك؟ توثق حقك قال بثلاثة أمور: بالرهن وبالضمان وبالكفالة. وقال الرهن أن يضع عنده عينا يصح بيعها على ماله ومتى لم يجئه بماله باعها. يعني الآن تعرفون الرهن، أن تشتري مثلا سلعة فيشترطون عليك رهن، ترهن مثلا سيارتك أو ترهن أرضا عندك، بحيث أن إذا حصل منك إخلال في سداد مبلغ هذه السيارة أو هذه الأرض يرجعون على هذه الأرض التي عندك. طيب، هذه الأرض التي عندك إذا بيعت فلها ثلاث أحوال: إما أن يكون ثمنها مساو لثمن المبيع الذي قصرت في الوفاء به فتؤخذ كاملة بثمنها، وإما أن تكون أقل أو أكثر، فإن كانت أكثر فيرد عليك الزيادة، وإن كانت أقل فتبقى الزيادة في ذمتك. ولذلك قال الرهن بأن يضع عنده عينا يصح بيعها على ماله ومتى لم يجئه بماله باعها، يعني يصح أن يبيعها لأجل أن يحصل على ماله، ولا يجوز له التصرف فيها بعد ذلك. من هو اللي ما يجوز له التصرف؟ يقول لا يجوز له التصرف فيها بعد ذلك، اللي هو مالكها. وتكون عليه لا ينفك شيء منها إلا برد الجميع، يعني تبقى برهنها وحالتها حتى يسدد الدين كاملا، فإذا سدد الدين كاملا انفك الرهن. وكما ذكرت لكم لو كان في زيادة فتعاد إلى المالك. نعم. قال الثاني: الضمان. من الوثائق على الحقوق الضمان، وهو ضم ذمة إلى ذمة في الحق. والمذهب يفرق بين الضمان والكفالة. الضمان يجعلونه متجها إلى المال، والكفالة إلى النفس، فأنت تكفل شخص يعني أنك تحضره، وأما الضمان تضمنه معناه أنه إذا لم يؤدي تؤدي بدله. قال: ويصح من كل جائز التصرف. ولذلك قال: والكفالة هو التزام إحضار الغريم فمتى لم يأتي به مع بقائه ضمن ما عليه. يعني إذا عجز عن أدائه بنفسه تحولت الكفالة إلى ضمان، أصبح حكم الكفالة مثل حكم الضمان. الأصل في الكفالة أنها تتجه إلى إحضار الشخص إلى مجلس الحق، فإذا عجز عن إحضاره إلى مجلس الحق أصبح ملتزما بما عليه. نعم. وبعضهم لا يفرق بين الضمان والكفالة ويجعلونها واحدة. نعم تفضل. أحسن الله عليكم. قال رحمه الله: الحوالة تنقل الحق من ذمة إلى ذمة ولا يعتبر فيها ذر المحال عليه والمحال إذا كان المحال عليه مليا. الحوالة يعني أنا لي مثلا عند الشيخ طلال 5000 وجاء الشيخ نايف يطالبني بال5000، فقلت للشيخ نايف خذها من الشيخ طلال. هذه الحوالة، هذا معنى الحوالة. قال تنقل الحق من ذمة إلى ذمة. نقلت الحق اللي هو حق الشيخ نايف من ذمتي إلى ذمة من؟ إلى ذمة طلال.
ولا يعتبر فيها رضا المحال عليه. من هو المحال عليه الآن؟ طلال ما يعتبر رضا، ولا المحال اللي هو نايف إذا كان المحال عليه مليئا، هذا ضابط مهم. أما لو كان غير مليء، طبعا المليء يقولون المليء هو الذي يقدر على السداد ولا يكون مماطلا ويمكن إحضاره إلى مجلس الحق. هذه 3 ضوابط في المليء: قادر على السداد وغير مماطل ويمكن إحضاره إلى مجلس الحق. فأما إن كان عاجزا اللي هو ضد المليء، المعسر، كان معسرا أو كان مماطلا أو كان لا يمكن إحضاره إلى مجلس الحق فليس بمليء. وبالتالي فرضا المحال مقيد بأن يكون المحال عليه إيش؟ مليئا. نعم تفضل. أحسن الله عليكم. قال الله المتصرف إما جائز التصرف مطلقا وهو المكلف الرشيد، أو محجور عليه، وهو قسمان: محجور عليه بحظ والصبي حتى يبلغ، والمجنون حتى يفيق، والسفيه، ومحجور عليه غيره وهو المفلس والمريض مرض الموت. نعم. قال المتصرف إما جائز التصرف مطلقا بدون أن يوضع عليه أي قيد، وإما أن يكون محجور، وإما أن يكون محجورا عليه. وهذا المحجور عليه قسمان: محجور عليه لحظه وهو الصبي حتى يبلغ، والمجنون حتى يفيق، ومحجور عليه لغيره وهو المفلس والمريض مرض الموت. فهؤلاء كلهم يحجر عليهم، يعني يمنعون من التصرف في أموالهم، إما لمصلحة أنفسهم كما في الصبي والمجنون والسفيه، وإما لمصلحة غيرهم كما في المفلس والمريض مرض الموت. فالمفلس لحق من؟ لحق الدائنين، والمريض مرض الموت لحق من؟ الورثة. نعم تفضل. أحسن الله إليكم. قال غفر الله له. 9 المتصرف إما بنفسه أو بغيره، وهو إما رجل فيجوز توكيل كل جائز تصرف أو شريك، إما في الربح والمضارع، كل من دفع إليه المال ليتجر فيه بجزء معلوم من ربحه. وإن في العيان والنائها وهي أكثر منها شركة الوجوه والأبدان، منها المساقات والمزارعة ولغرس كل شجر له ثمر وكل زرع بجزء معلوم منه. قال 9 المتصرف إما بنفسه وهو الأصيل، وإما بغيره. والمتصرف بغيره إما أن يكون هذا المتصرف وكيلا لك، وإما أن يكون شريكا معك. قال: فالوكيل يجوز توكيل كل جائز التصرف فيما وكل فيه. يجوز أن توكيل، يعني ضابط من يجوز توكيل أن يكون جائز التصرف. وجائز التصرف من هو؟ البالغ العاقل الرشيد. هذا إذا قيل جائز التصرف فما توفر فيه هذه 3 الضوابط: أن يكون بالغا عاقلا رشيدا. قال: أو شريك. والشريك هذا إما أن يكون شريكا في الربح، وإما أن يكون في الأعيان. فالشريك في الربح ليسمى شركة المضاربة. شركة المضاربة من دفع إليه المال ليتجر فيه بجزء معلوم من ربحه، فندفع المال ويتصرف ويتجر مثلا طلال بجزء معلوم من الربح، تسمى شركة المضاربة. وقد تكون الشركة في الأعيان أنفسها، وهي تسمى شركة الوجوه والأبدان. شركة الوجوه أن يشترك 2 ويذهبان إلى واحد من الناس ويقولون: نحن نحتاج أن نتشارك في قيام بمؤسسة، ونحتاج منك مثلا إلى المؤسسة هذه تعمل مثلا في تسوية الأراضي، نحتاج منك شيولات ونحتاج من كذا، ويعرفونه فيأخذون منهم بوجوههم يعني. ثم بعد ذلك ما يحصلونه وما ينتج لهم بعد ذلك يكون هو مشاركا لهم ومعهم. وقد تكون الشركة بالأبدان، مثلا 2 يشتركان في الاحتطاب أو في الرعي أو في الاحتشاش، فيذهبان بأنفسهما ويقومان بالاحتطاب ويبيعان، ثم بعد ذلك يشتركان فيه، أو في الرعي ونحو ذلك. يدخل في المشاركة المساقاة والمزارعة، وبعضهم يلحقها بالإيجار وبعضهم يلحقها بالشركة. والمساقاة والمزارعة يعني واحد عنده أرض فيدفعها إلى، مثل ما يحصل الآن، يدفعها إلى عامل مزارع يقوم بزراعة هذه الأرض. إذا قام بزراعتها تسمى مزارعة، يعني زرعها مثلا بر أو شعير أو نحوه تسمى مزارعة. إذا كانت الأرض موجودة والشجر موجود، يعني موجود فيها مثلا تين أو عنب أو نحو ذلك، فتسمى مساقة. نعم.
تفضل. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: العاشر أخذ الأموال بغير عوض أقسام، أحدها العالية في كل عين ينتفع بها مع بقائها ويردها ويقبل عنها ويزال بتلك. طيب، أخذ الأموال بغير عوض أقسام. العارية وقصدها الانتفاع بها. قال ضابطها في كل عين ينتفع بها مع بقائها. فأما إذا كانت هذه العين ينتفع بها مع ذهابها كالطعام مثلا والشراب فلا تسمى عارية، ويردها، لأن الأصل في العارية أن تنتفع بها ثم تردها بعد ذلك. ويضمن عينها وأجزاءها بالتلف، فإذا تلفت كلها ضمنها كلها، وإذا تلف شيء منها ضمن منها ما تلف. نعم. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: الوديعة عند المستودع أمانة لا ضمان عليه فيها من يتعدي. الثالث الغصب، كل من غصب مالا محترما ممن حرم عليه قتله أو كان منتقلا إلى من حرم عليه قتله وجب عليه رده وضمنه بالتلف، وكذلك أمن جزاءه إذا لم يكن محرما. طيب، قال الوديعة، ومقصد الوديعة الحفظ، وهي تكون من عقود الأمانات. تسمى الوديعة عقد أمانة، يعني أنها تكون عند المستودع عقد أمانة، ولا يضمنها إلا بالتعدي. إذا تعدى أو فرط فإنه يضمنها. ثم قال الغصب، وهو أخذ المال بغير حق ظلما وقهرا. وقال: كل من غصب مالا محترما ممن حرم عليه قتله أو كان منتقلا إلى من حرم عليه قتله وجب عليه رده. هذه الأحكام المترتبة: أنه يجب عليه أن يرده. ثانيا، أنه يضمنه إذا تلف كله أو بعضه، ويضمن أجزاءه إذا لم يكن محرما. نعم، تفضل. أحسن الله إليكم. الرابع المال المنتقد، إما آدميا أو مالا غيره. أما الآدمي فوقف المنبوذ فقط، وينفق عليه مما وجد معه، وإلا فمن بيت المال، وهو حر مسلم لا يملك في بلد الكفار إلا مسلم فيه. والمال ثلاثة أقسام: ما لا يتبعه همة أوساط الناس يملكه بالاتقاط وينتفع به لأن يجهد ربه ولا يعرف، وما يمتنع من صغار السباع يحرم التقاط، وسائر المال غيرهما يلتقط ويعرف سنة ويملك بعدها. نعم. قال: المال الملتقط، هذا الرابع. طبعا هو يتكلم الرابع من ماذا؟ من أخذ الأموال بغير عوض، يعني هذه أموال تصلك من دون عوض، مثل العارية، مثل الوديعة، الغصب. يتكلم الآن عن اللقطة واللقيط. واللقيط بدأ به اللي هو الآدمي، هو الطفل المنبوذ، والتقاطه فرض كفاية. ويتكلمون عن اللقيط يقولون: سواء وضع قصدا، بمعنى مثلا أهله تخلوا عنه، أو جهل حاله، فقد، يعني فقد أهله بحرب أو بحادث سيارة أو نحوها ووجد هذا الطفل، فيسمى لقيطا أيضا. لا يفهم فقط أن الطفل اللقيط هو ولد الزنا فقط. وينفق عليه مما وجد معه، وإلا فمن بيت المال، يعني لو كان عنده وضع معه مال ونقود ينفق عليه من هذه النقود، لم يوجد معه شيء فينفق عليه من بيت المال. قال: وهو حر مسلم، يعني هذه الأحكام المترتبة على التقاط اللقيط أنه حر، فيكون يعني يتبع أحرار المسلمين، يكون حكمه كأحكامهم. مسلم فلا يكون كافرا، ما لم يكن في بلد كفار لا مسلم فيه، يعني يستثنى منه لو وجد هذا الطفل في بلد كافر لا يوجد فيه مسلم، فلا يمكن أن يقال بأنه مسلم لأن هذا البلد. أما لو وجد فيه مسلم ولو كانوا أقلية فالأصل أنه مسلم. ثم قال: وهذا الملتقط هذا إذا لم يكن آدميا فيكون مالا، وليسمى أحكام اللقطة. واللقطة هذه تنقسم إلى 3 أقسام، أو قسمها إلى قسمين، وبعضهم يقسمها إلى 3 أقسام. يعني هو قال: ما لا يتبعه همة أوساط الناس، والثاني ما يمتنع من صغار السباع، والثالث ما لا يمتنع من صغار السباع، ما ذكره، ولا هو قال وسائر المال، هذا يمكن الثالث. الأول ما لا يتبعه همة أوساط الناس، فيملكه بالتقاطه وينتفع به إلى أن يوجد ربه ولا يعرف. 3 أحكام تترتب عليه. قالوا: كالسواك، قطعة قماش 5 ريال مثلا، 10 ريال أقل، هذه لا يتبعها همة أوساط الناس، يملكها بالتقاطها وينتفع بها إلى أن يوجد ربها ولا يعرف. طيب، إيش معنى ينتفع بها إلى أن يوجد ربها؟ يعني لو أنه جاء شخص يوم من الأيام وقال له: أنا فقدت كذا وكذا، وقال هو: نعم وجدتها وهي عندي ولكني قد استهلكتها،
فيضمنها له، يضمنها له. والثاني ما يمتنع من صغار السباع، فهذا يحرم التقاطه. هذا القسم الثاني من الأموال الملتقطة ما يمتنع من صغار السباع كالإبل ونحوها، لحديث ما لك ولها معها حذاؤها وسقاؤها ترد الماء أو تشرب الماء وترد الكلى، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. والنوع الثالث من أنواع الملتقطة سائر المال، يعني مثل بهيمة الأنعام الغنم ونحوها، فهذه تلتقط ويجوز أن ينتفع بها الإنسان طبعا بعد التعريف. طيب لو أنه وجد مثلا شاة والتقطها وعرفها سنة ثم لم يجد صاحبها، ثم بعد ذلك ذبحها وأكلها، ثم جاء يوم من الأيام صاحبها، يضمنها له، يضمنها له. نعم. كيف؟ هي وجوبا نعم، لأنه ورد في الحديث هي لأخيك، هي لك أو لأخيك أو للذئب، يعني إن تركتها فإما أن تأخذها أنت أو تكون لغيرك أو يأكلها الذئب، فتلتقط حفاظا عليها. لا، أنا أتكلم في بهيمة الأنعام اللي هي مثل الشاة ونحوها، أما غيرها فيخير الإنسان في التقاطها وهي فرض كفاية. نعم. طبعا فرض كفاية يعني يفهم منه أنه على لا تهمل اللقطة، لأن إذا أهملت ضاعت حقوق الناس. نعم. إلا لقطة الحرم فإن العلماء يتحرجون من التقاطها. تفضل. أحسن الله عليكم. قال رحمه الله: الخامس الهبة والعطية، يملك بالقبض ويحرم الرجوع فيها. السادس الهبة والعطية. الهبة طبعا يقولون الهبة تكون باللفظ ولكنها لا تملك إلا بالقبض، يعني لو قلت وهبتك يا فلان 100 ريال، الهبة وقعت لكن لا تملك إلا بالقبض. ومعنى تملك يعني تترتب عليها الأحكام، بمعنى أنني لو قلت لفلان لك عندي 100 ريال ولم أعطيه ولم يقبضها فإنه لم يترتب هنا حكم، وبالتالي فيجوز لي أن أرجع في هذه الهبة. لكن إذا قبضها هنا يترتب الحكم، وهو أنه لا يجوز الرجوع فيها إلا في هبة الوالد لولده. ويحرم الرجوع فيها طبعا هو عبر مطلقا، وإلا فإن الفقهاء يقولون إلا فيما وهبه الوالد لولده فيجوز الرجوع فيه. نعم. السادس قال رحمه الله: السادس المأخوذ من الزكاة. السابع المأخوذ من مال. السادس المأخوذ من الزكاة. إيش المقصود؟ يعني أنه يصل إليك أيها الإنسان من دون عوض. من يستحق الزكاة الفقير والمسكين والعامل والأصناف اللي ذكرناهم قبل قليل، هذه الأموال التي تأتيهم لم يقوموا بعوض مقابلها وهم يأخذونها من دون عوض. والسابع المأخوذ من مال الغنيمة، وهذا أيضا ذكرناه في باب الجهاد قبل قليل أنها تقسم الغنيمة، والذين يغنمون في هذه الغنيمة تصل إليهم هذه الأموال من دون عوض ومن دون تعب وجهد منهم. نعم. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: الثامن الرشوة للقاضي والحاكم وهي محرمة. طبعا تلاحظون هنا لما يتكلم عن أحكام الأموال التي تكون بغير عوض يتكلم عن أشياء جائزة وأشياء محرمة، فهو يتكلم عن هذه الأموال تصل إلى الإنسان، قد تصل بطريق جائز فتكون جائزة، وإن وصلت إليه بطريق محرم فهي محرمة. فمثلا العارية والوديعة واللقطة ونحوها جائزة، والغصب والرشوة وهذه محرمة. نعم. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: التاسع الهدية وهي مباحة لغير الحاكم إذا لم يكن له من المهدي عدد. العاشر الفرق بين الرشوة والهدية أن الرشوة تكون مقابل أمر يختص به فلان من الناس ولا يؤديه لك إلا بهذه الرشوة، فهذه تسمى رشوة. الهدية تكون من دون قصد هذا الأمر، يعني سواء قدم لك مصلحة ولم يقدم لك مصلحة فأنت تهديه. فبالنسبة لمن كان يتولى أمرا من أمور المسلمين، فإن كان بينك وبينه هدايا من قبل، يعني زميل وصاحب لك وكذا وأنتم تتهادون من قبل، فيجوز الهدية له بعد توليه هذا الأمر. وأما إذا لم يكن بينك وبينه هدية فإن هذه الهدية ممنوعة لحديث هدايا العمال. نعم. تفضل يا شيخ. أحسن الله إليكم. العاشر أرض الموات مملوكة لمن أحياها. 11 الركاز وهو ذكر الجاهلية مملوك لمن وجده بعد الخمس. والركاز تكلمنا عنه. نعم. 12 المعاني مملوكة لمن وجدها. 13 الكنوز مملوكة لمن وجدها إن لم يكن في
الأرض مملوكا. طيب المعادن هي ما استخرج من الأرض من غير ما نبت فيها من غير الزرع، هذا ضابط المعدن، ما استخرج من الأرض من غير ما نبت فيها من غير الزرع. نعم. 14. أحسن الله إليكم. 14 كل ما بالبحر من سمك وحيوان ومرجان وغير ذلك مملوك لمن أخذه. 15 كل طيور البرية وأعشاشها مباحة لمن أخذها. 16 كل حيوان البر الوحشي مباح لمن أخذه مأكولا كان أو غيره. 17 مال من رغب عنه وتركه في مصر أو برية أو مرضعة أو مهلكة بعزه عنه أو لا مملوك لمن أخذه. 18 كل عشب وكائن لم يزرعه آدم. طبعا قوله كل ما في البحر من سمك وحيوان، وال15 الطيور البرية وأعشاشها، وال16 كل حيوان البر الوحشي، هذه تسمى تملك المباحات، يعني هي تتملك بالإباحة، ومثلها اللقطة والصيد والركاز وإحياء الموات والمعادن، هذه كلها تملك بالإباحة، لأن التملك له أحوال. يعني كيف يحصل لك التملك؟ إما أن يكون بالعقد كما في البيع والإجارة ونحوها، وإما أن يكون بالمباحات مثل هذه الصور، وإما أن يكون بالتوارث اللي هو الإرث، تتملك شيئا بالإرث. تفضل يا شيخ. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: 18 كل عشر وكائن لم يزرعه آدم مباح لمن أخذه سواء كان بأرض مملوكة أو غير مملوكة. 19 كل شجر بريء لم يغرس آدمي مباح لمن أخذه إذا كان بأرض غير مملوكة. 20 ماء كل نهر وعين كان مملوك لمن أخذه. وهذا كله يدخل في تملك المباحات. نعم. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: 11 رجل وارع من مالكها إما بعوض وهو البيع والهبة بشرط العوض، وإما بغير عوض وهي أقسام أحدها الزكاة. الثاني الجزية من كل كافر أقام تحت أيدينا ذمة. الثالث الوقف وهو تحبيس الأصل وتسبيل المنفعة من كل جائز تصرف في ذكر بلفظ صريح أو كناية. الرابع العشر من كل كافر اتجر إلينا. الخامس الوصية تصح من جائز التصرف وهي مشتملة على وصية وموصى به وموصى إليه. فالوصية مستحبة بثلث لمن له وارث وبأكثر لمن لا وارث له، ولا تصح بأكثر من الثلث إلا بإجازة الورثة. والموصى به المال والموصى له كل من يملك، والموصى إليه كل جائز التصرف. وبعد أن تكلم قبل قليل عن الأشياء التي تصل إلى الإنسان ويتملكها بغير عوض، يتكلم الآن عن الأشياء التي تخرج من ملكك أنت، فقال إما أن يكون بعوض وهو البيع، والهبة بشرط العوض. والهبة بشرط العوض العلماء يقولوا الهبة على قسمين: هبة من دون شرط وهي الهبة المطلقة، وهبة بشرط العوض، كمن يهبك شيء ولكن هو يقصد أن يكون هناك عوض له من هذه الهبة. وإما بغير عوض وهي أقسام: الزكاة وتكلمنا عنها، الجزية وتكلمنا عنها أيضا، الوقف، والوقف يقولون هو تحبيس الأصل وتسبيل المنفعة وهو مندوب إليه، والعشر ذكرناها أيضا في كتاب الجهاد، والوصية. والفرق بين الوقف والوصية أن الوقف إيش؟ تمليك في الحياة، والوصية تكون بعد الموت. قال: وهي مشتملة على وصية وموصى به وموصى له وموصى إليه. والوصية مستحبة بالثلث لمن له وارث، بحديث الثلث والثلث كثير، وبأكثر لمن لا وارث له، ولا تصح بأكثر من الثلث إلا بإجازة الورثة. والموصى به المال، والموصى له كل من يملك، قالوا حتى الجنين يجوز أن يوصى له، والموصى إليه كل جائز التصرف. السادس، تفضل. السلام الله عليكم. قال رحمه الله: السادس يسمى لمن له اسم إلى صريح وكناية، ويحصل بقول وملك رحم وحرا، وما أعتق شيئا له من عبد عتق كله إن كان موسرا، وما أعتق إن كان معسرا، ويصح حالا له معلقا إلى وقت، فإن علق بالموت فهو تدبير معتبر من الثلث، ويصح منه المدبر بإيتانه. وإن باع السيد عبده بنفسه بمال إلى أجل فهي كتابة مستحبة لمن علم به خير، ويعتق بالأداء، وإن عجز عاد رقا. وإن ولدت الأمة من سيدها ما يتبين فيه خلق الإنسان صارت له بذلك أم ولد تعتق الموت ولا يجوز له بيعها. السادس من إخراج الأموال عن مالكها العتق، والعتق في حقيقته تأذن. تفضل. الله أكبر الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله قلنا ذكر السادس وهو العتق. قال يسن لمن له كسب بلفظ صريح وكناية، يعني اللفظ الصريح مثل قوله اعتقتك، والكناية مثل قوله أنت حر أو اذهب أو نحوها. ويحصل بقول مثل اللفظ اللي ذكرناه، ويحصل بملك رحم محرم، فإن من ملك رحما محرمة عتقت عليه بمجرد ملكه لها، وهذا من تشوف الشرع إلى العتق. ويدل على هذا المسألة التي بعدها، قال ومن أعتق شركا له من عبد عتق كله إن كان موسرا. يعني لو أن إنسان كان له شريك أو كان شريكا في عبد بينه وبين غيره فاعتق جزءا منه وكان موسرا عتق العبد كله، وهذا من التشوف إلى العتق. ويصح حالا ومعلقا إلى وقت، يعني يصح أن يكون العتق حالا في الوقت ومنجزا، وأن يكون معلقا. وإذا علقه على الموت فيسمى التدبير لذكره، فإن علق بالموت فهو تدبير يعتبر من الثلث، يعني تدبير يعني يلحق بأحكام الوصية فيكون من الثلث. قال وإن باع السيد عبده لنفسه بمال إلى أجل فهي كتابة. طبعا هناك مصطلحات في العتق يسمونها المبعض والمدبر وأم الولد والقن. القن هو العبد الخالص، والمدبر هو الذي عتقه يدبر يكون بعد وفاة سيده، والمكاتب هو الذي يدفع مالا لسيده ليعتق نفسه، هو يعني يشتري نفسه من سيده. وأم الولد هي التي ذكرها إذا ولدت ممن وطأها من سيدها صارت أم ولد. والقن هو العبد الخالص، والمبعض هو الذي يكون بين اثنين فأكثر. تفضل. إيش أحسن الله إليكم. قال رحمه الله الثالث من أمور الفروع الاجتماع والافتراق. فالاجتماع مشتمل على ناكح ومنكح به ومنكح عليه. الناكح هو الزوج وكل ذكر موافق للمسلم باب له نكاح الإنسان أهل الذمة، ويشترط به أن يكون راضيا إذا لم يكن طفلا أو مجنونا زوجه أبوه. والمنكوح هي المرأة، طبعا يزوجه أبوه بضابط إذا رأى مصلحة في ذلك. نعم. قال رحمه الله والمنكوح هي المرأة الموافقة في الدين للكتابية لمسلم، ليست من عمودين النسب ولا أختا وبناتها وعمة ولا أختا وبناتها وعمة وخالة ولا أختا وبناتها وعمة وخالة. ويحرم من الرضاعة ما يحرم من النسب إذا رضع من امرأة أو أرضعت بنتا. المنكوح المرأة الموافقة في الدين إلا الكتابية، فيجوز للمسلم أن ينكح كتابية. ثم قال تكلم هنا عن التحريم، قد يكون التحريم للمنكوحة بالنسب وقد يكون بالرضاع. قال فلا تكون من عمودي النسب
الأصول والفروع، ولا تكون من الأخوات ولا من بناتهم ولا من العمات ولا من الخالات، ويحرم من الرضاعة مثل ما يحرم من النسب. نعم. قال رحمه الله: ولا تحريم في حق من لم يرضع ولا تحريم في حق من لم يرضع من إخوته وأولادهم وأعمامه وأولادهم، ولا يجوز للحر أن يتزوج أكثر من 4، ولا للعبد أن يزيد على 2، ويحرم الجمع بين الأختين وبين المرأة وعمتها وخالتها، وتحرم الزانية حتى تتوب، ولا بد من كون الزوج. قالوا توبة الزانية هي أن يعرض عليها الزنا فترفض وتأبى. نعم. قال رحمه الله: لا بد من كون الزوجة راضية إلا أن يزوج الرجل ابنته البكر غير البالغة أو المجنونة، والمنكح هو الولي. يعني هناك شيء يسمى إجبار، ولاية إجبار واستئذان واستئمار. فالإجبار يجوز كما ذكر هنا في الصغيرة يزوجها أبوها، طبعا يعقد عليها، وإلا فالدخول بها يمنع حتى تبلغ. وأما الاستئمار فهو في حق الثيب العاقلة، فهذه حق تستأمر في نفسها، والاستئذان يكون للحرة البالغة البكر. نعم. صلى الله عليكم. قال رحمه الله: والمنكح هو الولي وهو أقرب ذكورها وجودا، ثم الحاكم ولا يزوجها إلا لرضاها إلا المجبر، والمنكح به والإيجاب والقبول، ولا بد من تعيين الزوجين والإشهاد، وفي الكفاءة خلاف. والمنكح عليه والصداق ولا بد منه، وأن يكون شيئا له اسم ولو قرآن نعم قرآن ولو قرآن وكتابة وتحريم علم. قال: ولا بد من تعيين الزوجين تسمية أو إشارة بذكر الاسم أو بالإشارة إليهما، ولا بد من الإشهاد لحديث: لا نكاح إلا بولي وشاهدي عدل. وفي الكفاءة خلاف. قال: والمنكح عليه والصداق ولا بد منه، يعني هو شرط في النكاح، وأن يكون شيئا له نصف. كيف له نصف؟ يعني يتمول به، شيء يتمول به، ولو قرآنا وكتابة وتعليم علم ونحوه. نعم. صلى الله عليه وسلم. قال رحمه الله: والفراق أشياء، أحدها الخلع عن العوض عند الشقاق، وهو نصف لا ينقص عدد الطلاق. الثاني الخلع. هذا الخلع هو أول أنواع الفرق، يعني الفراق بين الزوجين قد يكون بالخلع، وقد يكون بالطلاق، وقد يكون بالظهار كما ذكره المصنف. فالخلع يكون على عوض عند الشقاق، وهو فسخ يعني ليس بطلاق، ويترتب عليه أنه لا يحتسب ضمن ما يجوز للزوج من الطلقات. فإذا كان مثلا له 3 طلقات ووقع الخلع ثم عادت له هذه الزوجة بعد ذلك، ف3 الطلقات أو الطلقات باقية على حالها له. نعم. صلى الله عليه. قال رحمه الله: الثاني الطلاق، وهو مترتب على مطلق ومطلق به. المطلق هو الزوج ووكيله حتى الزوجة، والمطلق هو الزوجة، والمطلق به هو اللفظ منه صريح يقع به من غير نية، وكناية ظاهرة وخفية يقع بالظاهرة وبالخفية مع النية. ويملك الحر 3 تطليقات وإن كان تحته أمة، والعبد تطليقتين وإن كان تحته حرة، ويصح استثناء أقل من النصف، ويصح الطلاق منجزا ومعلقا على شرط يقع عند وجوده. ومن الطلاق باين. طبعا الطلاق قد يكون صريحا في الطلاق والعدد، وقد يكون صريحا في الطلاق كناية في العدد، وقد يكون كناية في الطلاق صريحا في العدد. هذه أنواع الطلاق الصريح والكناية. نعم. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: من الطلاق باين هو 3، والطلاق على عوض وقبل الدخول، ورجعي وهي الواحدة للمدخول بها إذا كان. يعني الطلاق البائن له 3 صور: أن يطلقها 3 فهذا بائن، الطلاق على عوض اللي هو إيش ذكرنا قبل قليل الخلع، والثالث أن يطلقها قبل الدخول. إذا طلقها قبل الدخول فهو طلاق بائن. نعم. ورجعي وهي الواحدة للمدخول بها إذا كانت بغير عوض يملك رجعتها ما دامت في عدة والكريهة إذا أشهد. الثالث من انفراد الطهار. طبعا الطلاق الرجعي قال هي الواحدة للمدخول بها أو الثانية، إذا طلق طلقة واحدة أو طلقة ثانية فهي مطلقة رجعية، فيجوز أن يرجع إليها، ويكون رجوعه بالقول أو بالفعل، والفعل هو الوطء. نعم. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: الثالث من انفراد الظهار، فإذا تظاهر من زوجته حرمت عليه حتى يكفر. الظهار أن يقول لزوجته أنت علي كظهر أمي، فإذا قال هذا طبعا هو منكر من القول والزور كما ذكره الله في القرآن، وهو إذا قاله فإنها تحرم عليه حتى يكفر، كفارة الظهار الواردة في سورة المجادلة. نعم.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله الرابع اللعان، فإذا قذف بالزنا فعليه البينة أو الحد أو الملاعنة بأن يشهد 5 مرات أنها زنت وتكذبه 5 مرات، فتحرم عليه أبدا وينتفي الولد ما لم يكذب نفسه. ومن حلف على ترك وطء زوجته أقل من 4 أشهر لم يطأها في كل وقت فإن فعل كفر، وأكثر منها يكون الإيلاء يضرب له مدة الأربعة أشهر وبعدها يطأ أو يفارق. نعم، هو ذكر في فرق النكاح الخلع ثم الطلاق ثم الظهار، والرابع اللعان، وهو شهادات موثقة بأيمان، ويترتب على اللعان بين الزوجين أولا أنه يدرأ حد القذف عن الزوج، إذا لاعن درئ عنه حد القذف. ثانيا ينتفي عنه الولد فلا ينسب إليه. ثالثا يكون هناك حرمة أبدية بينهما فلا ترجع إليه أبدا ولو تزوجت كم زوج. نعم. ثم ذكر الخامس ولم يشير إلى أنه الخامس، وهو الإيلاء. والإيلاء أن يحلف الرجل أن يترك وطأ زوجته مدة محددة، وهي مقدرة بأن تكون ب4 أشهر فأقل. نعم. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله الرابع الجنايات والمعاصي. الجناية إما على النفس وعلى الغير الجناية على النفس إما عمدا فيوجب القصاص أو دونها فيوجب الدية، 12,000 درهم أو 100 من الإبل أو 100 بقرة أو 1000 شاة. طبعا هذه تسمى أصول الديات، وهي على المذهب بين هذه الأمور، إما أن تكون من الدراهم فتكون 12,000 درهم، أو من الإبل فتكون 100، أو من البقر فتكون 100 بقرة أو 1000 شاة. وعند بعض الفقهاء أن الدية ترجع إلى أصل واحد وهو الإبل. نعم. أحسن الله عليكم. والجناية على البعض إن كانت إذهاب ما في الإنسان منه واحد ففيه الدية. ما في الإنسان منه واحد قالوا كالأنف إذا استوعب كاملا، وكالذكر ونحوه، واللسان. نعم. أحسن الله عليكم. قال وما منه 2 ففيه الدية، وما منه 4 ففيها الدية. 2 كالعين واليد والرجل، و4 كالأجفان والأهداب. نعم. قال رحمه الله وما منه 10 ففيه الدية وفي كل بحسابه. إيش اللي في الإنسان 10؟ الأصابع. نعم. قال وإن كانت الجناية عمدا ففيها القصاص وكذلك كل جناية. وأما المعاصي فهي كثيرة أعظمها الزنا، ويجب به الحد للمحصن الرجم، والبكر الجلد 100 وتغريب عام، والعبد على نصفه إلى تغريب، واللواط مثله. ومنها القذف محرم موجب للحد 80 جلدا، ومنها شرب الخمر محرم الحد شاربه 80، ومنها السرقة محرمة موجبة للقطع وضمان ما أخذ، ومنها قطع الطريق محرم محتم فيه قتل من قتل وصلبه، ونفي من لم يقتل وتشريده. ومنها البغي على الإمام والخروج عليه محرم يقاتل من فعله، ومنها الردة محرمة موجبة للقتل إن لم يرجع، ومنها السحر يكفر فاعله ويقتل إن لم يرجع. وكل معصية فيها حد فلا شيء فيها غيره، وإن كان فيها كفارة كوطئ الصائم في رمضان ووطئ المظاهر ونحو ذلك فليس فيها غيرها وإلا فيها التعزير. المعاصي التي ذكرها المصنف رحمه الله في منها ما هو حدود، وهي معروفة كحد الزنا والقذف وشرب الخمر والسرقة وقطع الطريق والردة والبغي، هي حدود 7. وذكر المصنف الحق بها السحر، وتكلم أيضا عن التعزير وهو كل معصية ليس فيها حد. نعم. أحسن الله إليكم. الخامس استخراج ذلك من المعاصي وحقوق الآدميين، ويحتاج إلى حاكم وشهود ويمين وإقرار. أما الحاكم فهو الإمام ونائبه قاض أو غيره، ونصفه فرض كفاية أو أن يكون مجتهدا. وأما الشهود فيختلف عن اختلاف المشهود به، فلا يقبل بالزنا إلا 4، وبالجناية والحدود ذكران، وفي الأموال وما يحصل فيه رجلان أو رجل وامرأتان، وفيما لا يطلع عليه رجال وامرأتان، ولا تقبل شهادة كامل بغير الوصية بالسائر ولا فاسد. هذه هي الكلام على المشهود أو على الشهود المشهود عليه. إذا كان المشهود عليه زنا فلا بد من 4، وإن كان المشهود سائر الحدود غير الزنا فلا بد من شاهدين. وكذلك في الجنايات، وأن يكون رجلين ذكرين. في الأموال وما يقصد به رجلان أو رجل مع وامرأتان أو شاهد مع يمين. وما لا يطلع عليه الرجال امرأتان، والمذهب أنها يكفيه امرأة واحدة، مثل الرضاع، إذا شهدت امرأة أنها أرضعت فلان بن فلان قبلت شهادتها وتكفي. قال ولا تقبل شهادة كافر في غير الوصية في السفر، فشهادة الكافر في الوصية في السفر تقبل في حال الضرورة. شيخ الإسلام قاس عليها كل حال ضرورة. نعم.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: ولا فاسق ولا صبي ولا عدو ولا ولد مع الشق معشوقه. وأما الذين يؤذي في حق كل منكر إذا لم تكن البينة حاضرة فيحلف بالله. طبعا هؤلاء الذين لا تقبل شهادتهم من الفسق ونحوه إما لضعف الديانة وإما للتهمة وإما لضعف الضبط ونحوه فترد شهادتهم. نعم. أحسن الله إليكم. وأما الذين يؤذي في حق كل منكر إذا لم تكن البينة حاضرة فيحلف بالله. وأما الإقرار فكل من أقر بحق أخذ به، سواء أقر بجناية أو بمال فكل من أقر أخذ بإقراره. تفضل. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: السادس الماكل والبشر. فيباح كل طائر لا مضرة فيه منهما ومن أنعام وثمار وأعشاب وطير وحيوان بحر وماء وقطاع ونحوه. ويحرم كل نجس مضر ككلب وكل ذي ناب من السباع ومخلب. هذا المحرمات: الأول كل نجس مضر ككلب وهو نجس والمضر مثل السم. نعم. والثاني كل ذي ناب من السباع ما عدا الضبع، وكل ذي مخلب من الطير فيحرم. ثالث. تفضل. ومخلب من الطير ورخم ونحو ذلك. ويحرم مستقبل كقنفذ وفأرة وكل حشرات وحشيشة مسكرة وكل عشب مضر كبنج وشبرم ونحوه وكل مسكر كخمر ونحوه ومال غير ضرورة داعية إليه. طبعا إذا دعت الضرورة فإنه يجوز، ما دعت إليه الضرورة فإنه يجوز، ويقدر بقدر الضرورة كما هو عند الفقهاء. فمن احتاج إلى شيء من هذه المحرمات بضرورة واقعة به حقيقة جاز له استعماله. نعم. تفضل. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله: السابع المواريث. والوارث ثلاثة: ذو فضل وتعم الزوج وله النصف ومع الولد الربع، والزوجة ولها الربع ومع الولد ثمن ولو تعددت، والأب مع ذكور الولد له السدس، والجد كذلك، والأم لها الثلث ومع الولد السدس، والجدة لها السدس، والبنت لها النصف مع أخ ذكر ومع أخ ذكر عصبة، والأخت كذلك، وبنات الابن كذلك. وإن زادت على واحدة كان لها ثلثان. وإن كانت بنت وبنات ابن كان للبنت النصف ولبنات الابن السدس. وإن كان بنت وأخوات كن عصبات. وولد الأم كان واحدا له السدس وإن زاد له الثلث. والعصبات فروع الرجل موصوله الذكور كالأب والأولاد، ومن في درجته من إخوته ومن في درجة أبيه من الأعمام والمولى المنعم. وذو الأرحام كل قرابة أدنى يجعل بمنزلة من أدنى. وكل قريب من العصبات يحجب البعيد. والأم تحجب الجدة والأب يحجب الجد والولد يحجب ولد الأم والأخوات. ولا شك أن باب المواريث باب دقيق ويحتاج إلى تفصيل واستيعاب، ويحتاج إلى كلام خاص فيه. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم إلى العمل بكتابه وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم، وأن يجعلنا هداة مهتدين وأن يفقهنا في الدين. والله أعلم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.